عايزه اقول لكم ان انا عملت احلى واجمد رز ريزو، ما خدش معايا وقت خالص. ما بغيرش الطريقه دي ابدا، كل اللي يدوقه بيعجبه جدا. بضيف هنا شويه زيت وبضيف عليه التوابل ديت: بصل بودر وتوم بودر وبابريكا وبهارات فراخ وكاري وكركم وفلفل اسود ومكعب مرقه ماجي او 2 مرقه ماجي. ببدا هنا اقلبهم. عايزه اقول لكم الريحه هنا كانت فظيعه. بنزل هنا بالرز بتاعي وببدا اقلب فيه شويه عشان يطلع معايا مفلفل، عشان ما يعجنش معايا. بعد كده بضيف عليه بصلايه عملتها في الكبه وسط، بقلبها برضو. وبعد كده بضيف عليها معلقه كبيره من العسل الاسود مع معلقه كبيره من الصويا صوص. بقلب هنا دقيقه واحده لغايه لما الرز يتشمع معايا. بضيف هنا ميه من الكتل تغطي لنا بس الرز، وبضيف هنا ملح لو محتاج ملح، طبعا انتوا بتدوقوه. اول لما الرز بيشرب الميه على طول ببدا اهدي عليه النار، وبعد كده بيستوي معايا وبيطلع معايا بالجمال دوت. كان عندي هنا فراخ ستريبس قطعتها بالشكل دوت. لو عندكم زنجر كمان ممكن تقطعوه بالشكل دوت المتوفر عندكم. وباربيكيو صوص كان عندي جاهز على طول، ضفته كده من فوق الوش، وبجد خطير. جربوها، استنى رايكم في الكومنتات. بحبكم في الله وتوحشوني جدا.